في رابط لتنزيل مستند استرشادي يساعدنا في كتابة خطة الطوارئ، أتمنى تستفيدوا منه. برضو الحوادث ممكن تحصل، في نوع من الحوادث بيحصل كتير لكن ضرره بيكون بسيط، ونوع تاني نادر الحدوث لكن لما يحصل بيكون أثره وعواقبه كبيرة جدا. في مصنع مواد غذائية في منطقة صناعية معروفة، العمال في وردية الليل شغالين في الخطوط، تعبئة وتغليف وغيره. المكان هادي والعمل كالمعتاد. فجأة حصل ماس كهربائي بسيط في لوحة التوزيع، شرارة مسكت في كراتين التعبئة المخزنة جنبها. الحريق بدأ صغير لكن للأسف انتشر بسرعة كبيرة. نظام الإطفاء اشتغل متأخر وما كان في شخص مدرب يلحق الحريق من بدايته، وما في خطة واضحة للإخلاء. حصلت فوضى كبيرة والعمال بقوا يجروا في كل الاتجاهات، ما في مسؤول عن الإخلاء، وحتى نقطة التجمع ما كانت معروفة للناس. النتيجة الحريق اتوسع واتدمرت أغلب خطوط الإنتاج وخسائر مالية كبيرة كان ممكن تفاديها أو تقليلها بوجود خطة طوارئ واضحة وتدريب كافي للعاملين. في موقع إنشائي كبير، عمال شغالين في بناء برج سكني، الجو مغيم، الرياح بدأت تزيد. فجأة انهارت سقالة معدنية من 5 طوابق بسبب سوء التثبيت. 2 من العمال علقوا فيها بأحزمة السلامة. لحسن الحظ إدارة المشروع كانت عاملة خطة طوارئ مدروسة ونفذت تدريبات إخلاء مسبقة للعمال. الناس ما هربت بطريقة عشوائية، العمال عرفوا يمشوا وين، وفريق الإنقاذ نجح في إنزال العمال باستخدام معدات الإنقاذ، وتم استدعاء الإسعاف والموقع يتأمن بسرعة. ولأن الناس كانوا مدربين وعارفين كيف يتصرفوا، الخسائر كانت مادية فقط وما في إصابات خطيرة. قبل كده اتكلمنا عن إنه في إجراءات ممكن تقلل احتمالية وقوع الحوادث، زي تقييم المخاطرات وأنظمة العمل الآمن وتصاريح العمل وتوفير المعلومات والتدريب والإشراف وغيرها كثير. بالرغم من وجود الأنظمة دي برضو الحوادث ممكن تحصل. في نوع من الحوادث بيحصل كثير لكن ضرره بيكون بسيط، ونوع تاني نادر الحدوث لكن لما يحصل بيكون أثره وعواقبه كبيرة جدا. والنوع ده من المخاطرات قلنا بنتحكم فيها بوجود خطة واضحة للتعامل مع الحوادث لما تحصل، سواء كانت بسيطة أو كانت خطيرة. الخطة دي بنسميها إجراءات الطوارئ. المصانع، مستشفيات، مواقع البناء، أي مكان معرض للحوادث والطوارئ في أي لحظة. كل الأفراد في الموقع معرضين للأذى، عمال، موظفين، زوار، جيران، كلهم ممكن يلحقوا من الضرر. غير الخسائر المادية، دمار الممتلكات وضياع وقت العمل، وبالتأكيد دمار السمعة. والمفتاح الأساسي عشان نحافظ على الأرواح والممتلكات وجود خطة طوارئ مكتوبة وواضحة ومدرب عليها، فيا إما نكون مستعدين أو ندفع الثمن غالي. خطة الطوارئ بتخلينا عارفين كيف نتصرف، ومن غيرها الموظفين ممكن يتشتتوا، حتى فرق الإنقاذ ممكن تتأخر، والأرواح بتكون في خطر. والأهم القانون الوطني بيلزم المؤسسات يكون عندها خطة طوارئ، وأي تقصير ممكن يجيب غرامات ومخالفات. عشان تقول عندي خطة طوارئ لازم أبسط شيء تتوفر عندك 3 شروط. أولا، إجراءاتك تكون مكتوبة موضح فيها المسؤوليات، وأي شخص معني بها يعرف المطلوب منه يتدرب عليه. بعبارة تانية تكون كاتب من يفعل ماذا كيف أين ومتى، بالإضافة للكفاءة، يعني عندهم المهارات والمعرفة والخبرة اللازمة. وما بس كده، لازم يكونوا مدربين تدريب كويس، تدريبات عملية، فرضيات محاكاة للطوارئ. ما في مجال للتخمين، ما في مجال للاتكالية. قررنا نكتب خطة وإجراءات الطوارئ. نبدأ من وين؟ نبدأ بتحليل حالات وأنواع الطوارئ الممكن تحصل في المنشأة. نحن عارفين إنها لما تحصل بتكون كارثية لكنها نادرة، فصعب نتوقعها من غير دراسة متعمقة، دراسة توضح لنا شنو الممكن يحصل كحالة طارئة وكيف بيحصل. أبسط طريقة أنت ممكن ترجع لتقييم المخاطرات وتشوف ما هي المخاطرات ذات الاحتمال القليل والعواقب العالية. دي طريقة. في طرق معقدة زي تحليل أنماط الفشل وآثاره، فيها بتحلل المنشأة وتشوف كل نقطة ممكن تتعطل أو تنهار أو تتغير، أو أي شيء داخل المنشأة من الماكينات والمعدات والأنظمة ممكن يحصل فيها شيء غير مرغوب أو غير مقصود. حتى لو كان شيء صغير مثل صمام مقفول يفتح بالخطأ يسبب انهيار لماكينة تسبب انفجار مثلا. لكن لو بتعقدها وتستخدم طرق زي دي أحسن تستعملها في تقييم المخاطرات حتى تجتهد في الوقاية أفضل من العلاج. حددت حالات الطوارئ المحتملة: حرائق، انفجارات، تسرب مواد خطرة، انقطاع كهرباء، انهيار منشآت، انهيار معدات. بعدها مباشرة تفكر في الإنذار. أي حالة طوارئ محدد معاها طريقة إنذار، ويفضل تكون مختلفة أو مميزة حسب الحالة.
وأفضل تكون يدوية وآلية، لأن الطوارئ ممكن تحصل في أي وقت حتى خارج ساعات العمل أو لما يكون المكان مقفول. وكمان تحدد هل الإنذار يمشي مباشرة لخدمات الطوارئ ولا لازم شخص معين يتصل بهم. وما تنسى تعمل تعميم لكل الموظفين بالحالة الطارئة. بعد حددت طريقة الإنذار، في ترتيبات متعلقة بالمواد والأماكن الخطرة في المنشأة. المواد الممكن تتأثر بالحالة وتسبب كارثة جديدة، مثلا مواد سامة أو متفجرة يجي عليها حريق ممكن تضر الموظفين أو فريق الدفاع المدني، أو مكان فيه خطورة يدخلوه الموظفين بالغلط لحظة الإخلاء. فبتعمل ترتيبات مع الدفاع المدني حتى يعرفوا تصميم المكان كويس، ولازم نبلغهم بأي تعديل كبير في الخطة. وده بينقلنا لمسألة الاستجابة السريعة. إذا متوقعين حالة طوارئ ممكن العمال أو فريق مدرب منهم يسيطر على الموقف قبل الانتشار، خطتنا لازم نوضح فيها معدات الاستجابة السريعة وملابس الحماية لفريق الاستجابة وأماكنه، وندربهم على استخدامه، ومعدات الإخلاء الخاصة زي النقالات والكراسي المنزلقة على الدرج. أما من أهم الجزئيات في خطة الطوارئ تحديد سبل الإخلاء. المسارات الآمنة تتحدد مسبقا من أماكن تواجد الموظفين إلى أقرب نقطة تجمع آمنة، وتكون مجهزة بالعلامات والإرشادات وإضاءات الطوارئ، وكلها لازم تتفتش دوريا حتى نضمن صلاحيتها. وفي قسم كبير في خطة الطوارئ بنحدد فيه المسؤوليات، بدءا من مسؤولية عموم الموظفين بالإخلاء في حالة سمعوا الإنذار أو تشغيل الإنذار إذا اكتشفوا الحالة الطارئة، والبقاء في نقطة تجمع، وعدم الرجوع لداخل المبنى إلا بعد ما يتبلغوا إن المكان آمن. وتحديد مسؤوليات خاصة بيقوم بها موظفين مرشحين بيساعدوا في الإخلاء ويتأكدوا من خروج الكل ومساعدة المحتاجين للمساعدة الشخصية. ونرشح مسعفين وندربهم يتصلوا بالإسعاف ويرعوا المصابين، وبنرشح مسؤول يقارن أعداد الموجودين في نقطة التجمع مع الموجودين داخل المنشأة قبل الحادثة، ويتواصل مع فرق الإنقاذ. ونرشح شخص يكون هو المسيطر على كامل عملية الاستجابة وينسق كل العمليات. وكلما زاد حجم المنشأة أو زاد حجم وخطورة حالة الطوارئ زادت المسؤوليات، وممكن تصل لعمل هيكل وغرفة طوارئ. وبعد ما تحدد كل المسؤوليات تجي تتكلم عن كيف حتجهزهم، كيف حتدربهم بكل مستوياتهم. مثلا توضح إنه الزوار يتم تنويرهم بالأخطار والاستجابة للطوارئ قبل الدخول للمكان، والموظفين نعمل لهم تدريب نظري وعملي لحالات طوارئ افتراضية، منها تدربهم ومنها تختبر الخطة وتاخد مشورة الموظفين فيها وتحدثها، وتفصل في كيفية اختبار الخطة وتسأل نفسك هل الناس عارفين كيف يتصرفوا، هل الكل قدر يوصل لنقطة التجمع، هل صوت الإنذار وصل للجميع، هل عدد نقاط التجمع كان كافي. ومن خلال الاختبار ده ممكن تكتشف نقاط الضعف في النظام أو أي مشاكل في التواصل، أو إذا في مناطق ما وصل الإنذار. ولكل تدريب لكل مستوى تحدد التكرار، مثلا التدريب على الإخلاء مرتين سنويا، وتدريب إلزامي لكل موظف جديد، وهكذا. وآخر جزء قبل سياسات المراجعة والتحديث تفصل في مرحلة التعافي وتكتب خطوات العودة الآمنة للعمل. في وصف الفيديو في رابط لتنزيل مستند استرشادي يساعدنا في كتابة خطة الطوارئ، أتمنى تستفيدوا منه، ودمتم في أمان الله.